إنك قدري أيتها اللعنة. قصيدة للشاعر التونسي الهادي دراويل بصوت سميرة بن نصر. إنك قدري أيتها اللعنة، عندما كنت قبل الآن لا أدري متى في ذاك المكان الذي لا أتذكره، خرجت من الزقاق إلى الشارع، تعقبتها بنظرة خاطفة، ومنذ تلك اللمحة أخذت إليها ما في من نظر، ورسمت صورتها على مقلتي، ومن يومها قدري يجرني إلى تفاصيلها، وعيشي يراودني صعودا ونزولا على وقع خطواتها ومطالبها وأفكارها، ومع كل خطوة وفكرة أتوجس بعدا وجفاء، فأقاتل وقتي وأستلهم من جهد ما فيه من قوة، وأستنزف إحساسي وجسدي لأرضيها. إنها لا تهدأ، صعبة المراس متجهمة، قوية هي، جارف عشقها ينتابني في كل وقت، وعادة ما يرميني إلى مقتل. أتحاشى العناد وأنصاع إلى رغباتها، صاغرا ساجدا لأجل حين من وصلها. أشتهي مفاتنها وكل ما فيها من طيب وعطر وعنبر، تطاوعني وتفرش أمامي البساط، وتحتضن تعبي، وما إن أهنأ بين يديها حتى ترميني إلى القاع، وتعجل بإنزالي إلى الهاوية. أعاود الوقوف منتصبا في حضرتها، ولكنها تتعنت وتسد أمامي مسالك النهوض. ألعن زمني، أسب أسباب وجودي، وأكفر بها على الأرض من شجر وحجر وعرب، ولكنها لا تأبه لغضب وعنتي، تأسرني من جديد. أتابع خطاها وأرمق كل ما فيها، وأكرر في داخلي: أنك قدري، أنك قدري، أنك قدري أيتها اللعنة.